السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. هو سحر تعطيل الزواج. كيف يحدث سحر تعطيل الزواج؟ يظهرها في عين من يريد الزواج بها بصورة قبيحة عند الرؤية الشرعية. 2. وقد يظهر لها الخاطب في عينها في صورة قبيحة. 3. ينفر كل منهما من الآخر، فإذا سألتهما عن السبب اختلق كل منهما الأسباب. ولكن الذي يفرق الجن العاشق من سحر التعطيل علامة مميزة، وها: 1. أن ترى المرأة أحلاما تنتهي بالاحتلام. 2. أو ترى نفسها كأنها تتزوج أو كأنها في فرح. أما إذا لم يكن هذين العرضين فهذه حالة سحر التعطيل. تأثير سحر التعطيل على الخاطب: 1. شعور الخاطب بضيق وخنقه عند تقدم لخطبة البنت أو المرأة. 2. قد يتكلم عليها بالرغبة بالزواج بها وعند دخول البيت يفر منه. 2. تكثر عليه الوساوس المشككة فيها وفي سلوكياتها وفي أسلوب حياتها عندما يدخل البيت وعندما ينصرف من عندهم. ويقول الشيخ عبد النعيم: وسحر تعطيل الزواج من أنواع السحر التي لا يقوم على تنفيذها جن واحد غالبا، بل يقوم بهذا السحر مجموعة من الجن يتعاونون جميعا في تنفيذ هذا السحر، بحيث يقتسمون مجموعات خارج الجسم وبعضهم على سلم البيت، ومنهم من يكمن داخل الجسم كل ذلك حتى يضمنوا دق تنفيذ السحر، ومنهم من يرحل مع الخاطب إلى بيته ليكمل عليه بالوساوس حتى يكره هذه المرأة ولا يعود إليها أبدا. وهذا كلام الشيخ بمعناه وليس بنصه. الإعراض. الأعراض المميزة لسحر تعطيل الزواج: 1. صداع بين الحين والآخر لا ينتهي مع أخذ الأدوية الطبية. 2. ضيق شديد في الصدر خاصة بعد العصر إلى منتصف الليل. 1. رؤية الخاطب في منظر قبيح. 4. كثرة التفكير، الشرود الذهني. 5. القلق الكثير أثناء النوم. 6. أحيانا يكون هناك ألم دائم في المعدة. 7. ألم في فقرات الظهر السفلى. 8. الصدود عن الزواج ورفض كل من يتقدم إليها سواء رأته أو لم تره. 9. شعور البنت بضيق وخنقه عن الكلام في هذا الموضوع. 10. اختلاق الأعذار لرفض الزواج. 11. كثرة الوساوس والعزلة عند البنت. 12. وجود بعض الأعراض الموضحة لوجود جن، وهو أعراض المس في اليقظة والمنام. مناقشة حول تشخيص سحر تعطيل الزواج. إن هذا النوع من السحر عندما يقوم المعالج بتشخيصه لا بد أن ينظر إلى عدة اعتبارات، وهي: أولها الواقع الاجتماعي الحالي وما فيه من غلاء الأسعار وارتفاع المهور وبطالة الشباب وقلة المساكن وكثرة شروط الفتيات، فهذا كله قد أدى لانخفاض معدلات الزواج في المجتمع، وأدى إلى زيادة معدلات الطلاق، وأدى إلى تأخر سن الزواج لدى الزوجين. فعندما تشخص حالة من هذا النوع يجب أن تسأل: هل تقدم لها أحد؟ وكم عدد الذين سبق وأن تقدموا لهذه الفتاة؟ وهل كلهم ذهبوا بدون أسباب واضحة؟ أو العكس، رفضتهم هي بدون أسباب واضحة؟ فنسأل عن هذه الأشياء حتى نصل إلى التشخيص الصحيح للحالة. ثانيا، الاعتبار الدافع لتقدم لهذه الفتاة، بمعنى هل هذه الفتاة تتميز بميزة حتى تجعل الشباب يقبلون عليها، مثل الجمال أو المال أو المنصب أو العلم أو الحسب، ممن يجعل الشباب يتسابقون لخطبتها، وهذا الذي دعي أحد الحاقدين لكي يصنع لها سحرا ليعطل زواجها حقدا منه وبغضا لها أو لأهلها. فمن هنا يجب أن نراعى هذا الاعتبار، فإن كانت فتاة عادية يتقدم لها الشباب مثلها كمثل سائر البنات، فهذا لا يجعلك تحكم بأنها مصابة بسحر تعطيل، خاصة إذا لم يكن معها أو لم يتوفر فيها أي عرض من الأعراض السابق ذكرها الخاصة بسحر التعطيل. فعلى المعالجة أن يكون فطنا، وأن يفرق بين غرض الناس في طلبهم له لعلاج هذا النوع من هذه الحالة، فإن الناس يريدون من المعالج
الذي جاء لكي يعالج حالة سحر تعطيل. بمفهومهم، إنها تكون عولجت إذا تزوجت في غصون أيام أو أسابيع قلائل. أما بمفهوم المعالج فشفيت بمعنى انتهت الأعراض التي كانت تشعر بها الفتاة سابقا مثل الصداع وألم أسفل الظهر، وأصبحت تطيق سماع القرآن وتم إزالة كافة الأعراض المصابة بها. ومن هنا فإن سحر تعطيل الزواج له حقيقة واقعية تؤدي إلى تعطيل زواج الفتى أو الفتاة، وكلما تقدم أي فرد منهم في مشروع الزواج فإنه يتعطل بصورة خارجة عن إرادته، ويحدث الرفض بدون أسباب من كلا الطرفين. ولكن عندما لا يتقدم أحد للفتاة نهائيا، أو يتقدم ويختلف على أشياء معلومة وواضحة لدى الطرفين، فهذا ليس بتعطيل زواج، ولكن هذا اختلاف عادي يحدث بين كل الأفراد. ومن هنا فإننا ننصح نصيحة أخ شفق على كل الفتيات وأولياء الأمور أن يراعوا ظروف الشباب وييسروا عليهم تكاليف الزواج ولا يرهقوهم من أمرهم عسرا، حتى يخفف الله عنا هذا البلاء والغلاء، وترتفع غمة العنوسة التي أصبحت تقلق كل العالم الإسلامي، حيث أصبحت النسبة 8:1 الرجال النساء، بمعنى أن لكل رجل من نصيبه 8 من النساء. فما بالكم لو كان هذا الواحد من الرجال لم يتزوج أيضا، نظرا للغلاء في المهور وشروط أولياء الأمور. وننصح كل الفتيات وأولياء الأمور في ظل هذه الظروف، لو جاءهم رجل مقتدر يطلب الزواج من فتياتهم لتكون الثانية والثالثة أو حتى الرابعة، طالما هو ملتزم بالشرع ومقتدر ماديا، فلا تردوه بل زوجوه، وإقبلوا تعدد بدلا من العنوسة وتأخر سن الزواج لما فوق 30 أو 40، فإن تعدد سنة الله في أرضه وإنقاذا للبشر من هذه الأزمة التي لا حل لها إلا بشرع الله، فإن تعدد الزوجات أصبح اليوم ضرورة حياتية لا بد منها، فهي الحل الرباني لعناء البشر من العنوسة. ورغم أنف الذين يدعون التمدن ويبغونها عوجا يريدون الفحشاء والمنكر ويقلدون الغرب الحائر الذي تنتشر فيه الفحشاء كما تنتشر النار في الهشيم. ولو عجبك الفيديو اضغط الكريم لايك واشترك في القناة أسرار الحياة للعلاج بالقرآن ليصلك منا كل جديد. نحن المتميزون دائما وابدا، وادعمونا لكي نقدم لكم المزيد من نشر الفيديوهات وفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.